السي العثماني مسكين راه ساكت، وغوت هاد السي العثماني غوت على ديك الحكومه زوينه عزيزه خنوج. وبن كيلا نشتيه، بن كيلا على بن كيلا كان حتى هو دواء كيعرف يدوي، ولكن ما نعرف علاش حطموه. ومزوجه ومطلقه، تزوجت الراجل، ولكن كنا تما كنتزوجوا بعشرينات وثلاثينات و15، وكنديروا الخيمه والعرايس العروسات كتال بقالي في السبعينات. وهزيت با امي حتى ماتوا مساكن الله يرحمهم. ورجعت لعند خويا، جلست معاه سي 25 عام. انا تكرفست عليه، ولكن لا اله الا الله 2004 مات ليه المراه، تزوجت ليه وجريت علينا ديك المراه، وهزيت الدراري ديالو وتكرفست عليهم وخدمت. كرفست انا في الحياه ديالي، ولكن هذاك الشيء راه من عند الله. ومرحبا على التكرفيسه ديالهم، راهما يتيمين وكرفست ثانيا عليهم. ولكن دابا الحمد لله وليت لاباس عليا، وليت كنت بقى فيا الحال كنشوف شي يتيم او شي ارمله او شي واحد ضعيف وكيبقى فيا الحال وكنبغي ندافع عليه. ما نعرف مالي انا شي حاجه من قلبي. فهذا المناطق فيهم بزاف التكرفيس، تتعاني المراه مسكينه التكرفيسات، كتولد في الخلا، كتحطب، كتكرفس، كتهز الغبار، حاشاكم بزاف د المسائل عانتها هذه المراه ديال الباديه. وانا كنغوت كنطلب المسؤولين، كنطلب البرلمان، الحكومه باش توفر الحقوق للمناطق الجبليه. انا كنطلبهم وكنبكي عليهم باش يعطيو لينا حقوقنا. وثانيه هاد العام نيت راه مكرفسين الناس مساكن، راه لا اللي ساكنين في الدواور ولا اللي ساكن في الجبل، راه كلاو الناس تماره. هاد في الجوج مترو، ها اللي يسال فيهم ما كاين، ها اللي يقول بلاتي نشوفوا هاد المناطق مساكن، وها الجنوب الشرقي راه ضرباتو تماره قتلاتو، ها المعادن، ها النور، ها السياحه، ها شي حاجه ما كاينه. ها الناس كلشي كيبكيو، بكات المراه، بكات الدري، بكاو كلشي الناس. ها الطريق، ها عندنا 3 طرقان حتى واحد ما دايز، ها المدارس والو، ها الصحه، هذا المستشفى العسكري راه زوين، ما نقول لكم ما زوين، فيه جميع التخصصات، راه مزيانين مع الناس. ولكن راه خصنا الدكتور ديالنا وخصنا السبيطار ديالنا باش وشحال مات ملي كان هذا السبيطار باقي ما جا، شحال غادي يموت ملي يمشي. والمراه مسكينه مولات اللحم اللي كتمشي في بين الحياه والموت للرشيديه، كتعطيها تلمي المسمرير تنغير الرشيديه، ها الجنين ديالها راه مات، وها المراه ميته مسكينه. وحنا دابا كنطلب الحكومه، ها هما دابا في الحكومه، ها امازيغن كاينين في الحكومه، انا كنبكي عليهم، كنقول لهم اودي ديروا لنا الحقوق ديالنا. وعباد الله المغرب 4500 كيلومتر ديال البحر، المناجم، ها الفوسفات، ها الخيرات، ها فين ما مشيتي غتلقى الخير. ولكن الثروه المغرب راه كلاوها مساكن، ما سمحنا لهم. المال العام راه واكل. وكنطلب من الملك الله ينصرو يشوف فينا، شوف فينا السي الملك ديالنا، راه حنا مايتين، راه تا هاد الخيريه، هذا التضامن اللي صفت الملك المناطق راه ما شدتها الجامعه ديال تيرمي ولا مسمرير ولا ايت سدرات، دائره بومر ما شدت والو. الا جات
راه كلاها شي واحد، الا ما جات راه ما وصلات. وهاني بكيت عليكم وغوت وغادي نغوت ثاني. وكنطلب من المسؤولين يرجعوا راسهم، يشوفوا الحاله ديال الناس مساكن، يشوفوا الحال ديال الدواول. انا ما عمري انا نويت نكون في السياسه، ولكن جابها الله. ودابا راه اتخذت المبادره على يدي، كنلقى العامل، كنلقى الوزراء، كنغوت عليهم، كندير جهدي. راه باقي بركه بركه لهذا طبنديت، بركه لهذا العنف، بركه لهذا الحقوق اللي ما كاين، بركه من هذا الحق راه ما كاين. انا بعيني كنشوف الحق، كيقول لك كاين حقوق الانسان، انا ما حقوق الانسان راه ما كاين. راه كلاو الناس مساكن اللي ساكنين في الجبوله، كلاو تماره، راه الحق ما وصل هنايا. الدريات مساكن راه ضايعات، راه الدراري داولنا راه ما كاين ليهم المستقبل مساكن، لا حتى حاجه، لا المشروع فاش يخدموا، لا التكوين، لا يديك لا يخليك. عاد جنوب الشرق يا ضرباتو تماره. عينا من الشكايات، عينا من الطلبات، عينا من التدخلات، عينا، ولكن ما بغاش يعطيونا الليسي. تماك راه الناس محافظين، ما كيقدر شي واحد يتفرق مع الدريه ديالو. الدريه ديالو عندها 14 عام 16 عام 15 عام، حنا راه واعرين ومحافظين، وما بغيش خصهم يطلعوا لينا واحد السلك الثاني، واحد الاعداديه، اما ديال بوجام واما حسب الاولويه اللي هي مسبوقه غادي يطلع. وهذا الشيء اللي كاين، والناس مساكن راه تكرفيس على تكرفيس. بحال هاد الالات خصو يعطي وحده الترمي ديال الثلج، خصو وحده يعطي ليت هاني، وحده اللي غير اللي مكون واش كاع الشمس فتين غير، لان دابا كننتخب على شي واحد وكيهرب وكيكون مختفون. حتى حنا راه مختفون. ما لقينا ما جبنا حتى حاجه. دابا كيقولوا لك نتوما راه ما جبتوا لينا والو. وهاد السياسه راه فيها الكذوب، وعينا من هاد الكذوب. وخصنا صاحب الجلاله الله ينصرو باش يشوف هاد المناطق، يشوف حتى هاد الدعم. والله الا بقى فينا هاد الدعم اللي صافت صاحب الجلاله وعطى التعليمات ديالو، ما نعرفش شكون اللي كلاه او طرهوه لشي بلاصه اخرى، او ما نعرف شكون من عطاه. هو تيلمي ما عطاو ليه حتى حاجه من السمريل، اي تسدرات النواحي والبومال، ما عطاو لصغر وما عطاو لا نريف. وراه الناس مساكن مايتين،